أملاخ بزح ساعن ببزح منقدن قدم نبوتاتنا ودبياتنا تزارو أبزن دحروت معلفتات قنا بتوراس كله زقبرو ون علم زفتقر ودو غيرو تزاربنا نعي علطو أبناي لاتين قداس يزنبب نبابات قال أملاخ قداماي نباب كملختي باولوس ناب سبرومي معراف كلتي فقدي حدي كسع فقدي عسرتو حدي مباراتان خالق تفرد سب نسخا زخون كاخون بتن خالق تفردو نرسخا تخوننا لخا أمو بتن تفردوس تقبروس لزلخا مخنيات يبلكان نحنا جن أبطم كمزي زقبرو قبو فردي أملاك كمزي ورد نفلتينا عتاب لعلي توم كمزي زبالي زقبرو تفرد بعلى خاون كم تقبرو متقبر سب كفرد أملاك تملق دو يمسلكا ويكا هابتي حياونو تنتعقسن عقلن دو تنعق اللخا حياونت أملاك نام نسعاخ مرحكا خمز خيل دو أي تفلتنيخا جناخي بترخان بتمن السحزة أبي لبخان بتاغن عفردي أملاخ زمس الله معلتي قطعة نرأسخا موظفتي تأكب اللخا كما يجزابي هير نفس وكف ككم قبرو كفوديو إيو بتوم سناي ناقبرو جرمان كبرن زي موتن بتعقس زمنايو نايزلالن هيوات كهبوميو نتوم نعمس أمبر نحق إزازو فتو ترأسومن نتقطعان معتن كوردوميو እካይ ንዝገብር ዘበለ ኩሉ ሰብ ስቃይን ፀበባን ክወርዶ እዩ ቅድም ናይ ይሁዳዊ ከምኡ ኸኣ ንግሪኻዊ ሰናይ ንዝገብር ዘበለ ኩሉ ግና ግርማን ክብርን ሰላምን ክወሃቦ እዩ ቅድም ናይ ይሁዳዊ ከምኡ ኸኣ ንግሪኻዊ ከመይ ኣብ ኣምላኽ ኣድልዎ ይልቦን ካልኣይ ንባብ ካብ መዝሙር ዳዊት መዝሙር 62 فقدي حادي كسع فقدي عسرتو كلته مدحاني كابا أملاخي يزمس أمو أنا نقوط راي حديئة إصبع اللخو كوحين مدحانين أمباين نسوت راحيو فسيما كون عينا وصنيه كم زقنا يقد جدان ودق كم زقربي من دقن زخواني سبعيسي كسع ماسيكم كل خاتكم حابيركم كتتقعوه التدليو ካብ መንበሩ ክብሩ ከተወርድዎ እትባላሓቱ ሓሶት ምዝራህ ባህ ይብለኩም በአፍኩም ትምርቁ ብልብኹም ትረግሙ ናይ ትጽቢተይ ኣምላኽ ጥራሕ እዩ ተስፋይካ ንሱ እዩ ከውሓይን ምድሓነይን እምባይን ንሱ ጥራሕ እዩ ፈጺመ ድማ ኣይናውፅን እየ ምድሓነይን ክብረይን ካብ ኣምላኽ እዩ ዝመጸኒ ንሱ ከውሐይ እዩ ንሱ ማዕቆብየይ እዩ أتم هزبي كل ساعة أو توكلوا قبل بخم زلا كله أقدميو أفسسو كما يمعقبينا أملاخيو دك سب شويلو كم زحلف نفاسيوم كبران حسرات كلهم كنت يوم انت مزن كايوم فكست يوم كان نفاسكوا يفقسو أبقفعي عيتي تأمنو بزمتك تفتمو كنتو تسفى أيتكبرو حبتين تبزحي لبخم أيتودقلو እግዚአብሔር ብዙሕ ሳዕ ስልጣናተይ እዩ ፍቅረይ ካን ሓዋሩ ይነብሪሉ ክዛረብ ከሎ ሰማዕክዎ ንስኻዎ እግዚአብሔር ንኹሉ ከከም ግብሩ ኢኻ እትፈድዮ ሳልሳይ ንባብ ካብ ወንጌል ሉቃስ ምዕራፍ 11 ካብ ፍቕዲ 42 ክሳብ ፍቕዲ 46 ኣቶም ፈሪሳውያን ካብ ሸላንን ጨና ኣዳምን ኩሉ ኣሕምልትን ዕሽር እተውፅኡ فتحن فقري أملاخن جنا شلل اتبلو يخم مو ويلخم نتي كحدكم سي نزون اتقبريو كتقبريو زقبعكم نيرو أتم فريساويان أبيت صلوت يهود عند مقمتي العدالاون سلام كبلهم اتفتو يخم مو ويلخم أتم مهران حقن فريساويان كم تسب كيف لتقى رقيس وزحلف زير مقابر يخم مو ويلخم
ሽዑ ሓደ ካብቶም ሊቃውንቲ ሕጊ መሊሱ መምህር ከምዚ ክትብል ከለኻስ ንኣና እውን እኮ ትጸልፈና ኢኻ ዘለኻ በሎ ንሱ ከዓ ከምዚ በሎ ንስኻትኩም ሊቃውንቲ ሕጊ እውን ንሰብ ከቢድ ጾር እተጽርዎ ንባዕልኻትኩም ግና ነቲ ጾር ብሓንቲ ኣጻብዕትኩም እኳ ዘይትትንኪዎ ኢኹም እሞ ወይልኩም እዚ ቃል እግዚአብሔር አምላክ እዩ ቃል እግዚአብሔር አምላክ ዝተመስገነ